عليكم ومرحبا بكم في قناه شيوة منار. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد غريبه بالنكهه ديال الحامض، كتجي رائعه، غريبه كتجي تذوب على الفم. هاد الغريبه هذه ديال كما قالوا ديالنا السمن، والمقادير فيها بسيطه بزاف، توجد بسرعه. حتى الا جاوك على الضيافه هكا على غفله راكي كتوجديها في اخر لحظه. بالنسبه للمقادير اللي غادي نشوفوا، عندي هنا 100 غرام ديال الزبده او 3 المعالق كبار بالنسبه اللي ما عندوش الميزان، بيضه اللي كتكون بحراره المطبخ، واحد المبشور ديال حامضه، وجوج معالق كبار ديال عصير الحامض، يعني حامضه كنقشرها كنحكها، والعصير ديالها 2 معالق كبار. عندي كذلك نص كاس ديال السكر سنيده ما يعادل 100 غرام، كذلك 3 ديال الكؤوس ديال الدقيق ما يعادل 300 غرام، وعندي واحد المعلقه صغيره ديال الخميره الكيماويه، وواحد المعلقه كبيره ديال المايزينا او نشا الذره. بسم الله وعلى بركه الله غنبداو الوصفه ديالنا. كما كتشوفوا كناخذ واحد الاناء اللي غادي نخدموا فيه، كنديروا فيه ديك البيضه ديالنا، غادي نزيدوا عليه السكر سنيده، ونزيدوا القشور ديال الحامض او المبشور ديال الحامضه ديالنا. غادي نخدموا هذا الشيء مزيان، حاولوا ما امكن باش تجمعكوا ديك سنيده مع داك القشور ديال الحامض باش كتخرج لكم النكهه اكثر ديال الحامض مزيانه. دابا غادي نزيدوا الحامض ديالنا 2 معالق كبار، وغنخدموا هذا الشيء مزيان. الحامض البنات راه كيساعد السكر دغيا كيذوب مباشره. من بعد ما خلطنا الزبده مع المقادير الاخرين، غادي نضيفوا ديك المعلقه ديال المايزينا، معلقه كبيره. الناس اللي ما كتوفرش على المايزينا ما تضيفهاش، تضيف غير الدقيق، غير هي كتزيد تعطينا واحد الهشاشه لهاد الغريبه ديالنا. صافي البنات، دابا نقرب الدقيق حدايا، وغادي نبقى نضيف شويه بشويه ديك 3 الكؤوس. وما نساوش كذلك الخميره الكيماويه كما قلت لكم، معلقه صغيره. معلقه صغيره او كيس ديال الخميره، كيس واحد اللي عندكم. دابا البنات غادي ناخذ واحد شويه ديال العجينه، ولكن قبل ضروري دهنوا يديكم بالحامض، هكا الغريبه ديالكم كتكون منكهه وفي نفس الوقت كيلصق فيها السكر كلاصي. وغادي نديوها مباشره السكر، نحطوها. نعاود لكم، ضروري. الفران في هذا الوقت راه حنا كنكونوا البنات مسخنينه على 180 درجه بالنسبه للفران ديال الضو. بمجرد ما كندخلوا الحلوه كنقصوا له، كنخليوه يطيب غير على واحد 170 او 165. في الاول غادي نشعلوا العافيه على الحلوه من الفوق حتى كنشوفوها تشقت، عاد نهبطوها واحد شويه، غير شويه، تقريبا واحد 10 دقائق يعني او 12 دقيقه. هاد الحلوه كتكون طابت، يعني ما كتاخذش بزاف. والناس اللي عندها الفران ديال الغاز راه كتشعل في الاول عليها من الفوق حتى كتشقق، عاد كدير تطلعها الفوق باش طيبها من التحت. صافي البنات، دابا بعد ما سالينا التشكيل ديال الحلوه ديالنا، كنبركوا عليها غير واحد شويه هكا باش كنساعدوها ملي كتدخل الفران دغيا كتشقق. غندخلوها طيب للفران، ومن بعد غنتلاقاو ان شاء الله في الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا. هذه هي الحلوه ديالنا البنات، هانتوما كما كتشوفوا عاد خرجتها من الفران، راه كتجي مشقه، كتجي زوينه بزاف. النصيحه اللي نبغي نقدم لكم فاش تخرجوها من الفران ما تحيدوهاش مباشره من الطبسيل اللي طيبتوها فيه، خليوها حتى كتبرد مزيان عاد زولوها. نتمنى الوصفه تنال الاعجاب ديالكم. شكرا على المشاهده، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.